سلام الأحباب، مرحبا بكم في القناة. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو راح ندير معكم تحلية الكؤوس بالأوريو. بزاف جبنينة وسريعة في نفس الوقت، تحليات جد راقية تعجب جميع أفراد الأسرة بمقادير بسيطة وسهلة وسريعة في نفس الوقت. نروح للمقادير وطريقة التحضير. بسم الله. هنا عندنا باكي تاع بسكوي أوريو، نوع أوريو. هنا عندنا نص كاس تاع حليب يكون بارد بزاف، وهنا عندنا نصف كاس تاع بودرة شونتيي، دو بوا تاع كريم ديسير بذوق الكراميل، ونصف علبة تاع ماسكاربون. هنا 125 غرام راح نستعملها. تقدري تعوضي جبنة المسكربون بأي جبن أبيض يكون عندك، حتى ولو كان مربعات ثاني ما يوالم التحلية. المهم أنه ما يكونش مالح. هنا كأول خطوة راح ندير جبت ساشي دو كونجيلاسيون، راح ندير كمية بمقدار 7 ولا 8 حبات تاع أوريو. راح نكسرهم بهذه الطريقة بالرولو، وانتي تقدري تستعملي الروبو عادي. المهم انك ما تكسريهمش، ما يولوش بودر، جوست باش يتكسروا معنا شويه، تبقى هذيك القرمشه في لو غاتو تاعنا وفي التحليه تاعنا. كما راكم تشوفوا هذا هو القوام تاع الغاتو، ما لازمش نرحيوه بزاف. وكما قلت لكم نحتفظوا بكميه باش نزينوا بها. هنا راح نضيف، راح نروحو نخدمو الكريم تاعنا. راح نضيف الحليب ديريكتومون، ونضيف عليه بودرة شونتيي، ونضيف عليه كما قلت لكم 125 غرام تاع جبنة الماسكربون. كما راكم تشوفوا نصف العلبة. وعوضوه نتوما بأي جبن طري يكون في الدار. هنا تقدري تستعملي 4 ولا 5 حبات تاع جبن مربعات. المهم قلت لكم ما يكونش مالح. وديريكتومون راح نروح نطلعو بالباتور بهذا الشكل. كما تقدري تستعملي ديريكتومون لو بغا ميكسور ثاني يطلع لا كريمي شونتيي بهذا الشكل. هذه هي لا كريم تاعنا، مش راح تدي وقت باش تطلع، جوست 2 مينوت، هذا ما كان 2 دقائق راح تطلع معنا وتكون واجده. في هذه الاثناء راح نديرها في لابوشادوي هكذا. هذه هي لا تيكستور تاع لا كريم. نديرها في لابوشادوي ونحطها في الفريجيدير تتماسك وتبرد شويه حوالي 10 دقائق. ونروحوا للكؤوس تاعنا. كأول طبقه كما راكم تشوفوا راح ندير لي بسكويت تاعنا هكذا بهذا الشكل. نعمرهم في الكؤوس تاعنا. عينك ميزانك، ديري الكمية هكذا حتى تكملي. المهم انه الكمية هذه جاتني 3 كؤوس 3 فيرين. وانتي ضعفي الكمية اذا كان عندك افراد العائلة اكثر من 3. ونفس الشيء بالنسبة للاكريم، الكريمة تاعنا اللي خدمناها بكريمة الجبن وكريمي شونتيي. هنا كثاني طبقة راح نستعمل كريم ديسير بالكراميل، ذوق الكراميل هكذا. راح ندير طبقة ثانية. قلت لكم هذه التحلية جد راقية وبنينة بزاف، روعة في المذاق، وتحضر في ممبا 5 دقائق تكون واجدة. انا مش ليش الوقت مع التصوير وكامل واحد ممبا 4 ساعة. وكما قلت لكم هنا استعملت علبتين جاوني جوج كما راكم تشوفوا. وكآخر طبقة راح ندير لا كريم، كريمة الجبن اللي خدمناها. ثانية كما راكم تشوفوا تماسكت مليح في الفريجيدير. وراح ندير دي غوزاس، دي بتيت غوزاس هكا. والتزيين يبقى كما قلت لكم اختياري، كل واحدة وكيفاش تحب تحط لا كريم نتاعها هكذا كما راكم تشوفوا. راح نكمل نعمر، وهذه كطريقة ثانية باش نحطوا لا كريم هكذا ساير داير باللابوش عدوي هكذا. ومن بعد نعمروا لداخل هكذا. طريقة سهلة وسريعة
وما فيش بزاف المقادير كما قلت لكم. اللي عنده الجبن يستعملو، واللي ما عندوش يقدر يستغنى عليه، يدير غير لا كريمي شونتيي هكذا. ونروحو نزينو. هنا قسمت نصف حبه تاع كاطو تاع اوريو او بسكوي اوريو، وراح ندير رشه من الكاطو هكذا اللي كنت احتفظت بكميه هكذا. نرشو ويبقى التزيين اختياري، انتي واش حبيتي الطريقه اللي تحبي تزيني بها. كما تقدري ديري كراميل من الفوق فوق لا كريم هكذا، يكون تزيين اختياري. وبعدها راح نحطهم في الفريجيدير يبردوا على الاقل 2 سوايع ولا 4 سوايع. وقد ما يبردوا قد ما يجي التحليه بزاف بنينه. كما راكم تشوفوها موجدوا معنا الكؤوس الاوريو، تحليه رائعه وسريعه وراقيه في نفس الوقت. ان شاء الله تكون عجبتكم ونالت رضاكم. احباباتي ما تنسونيش بجام وكومنتير وبارطاج للفيديو. ونشكر كامل المشتركات الجدد اللي راهم يشجعوا فيا، واللي مشي مشترك يلتحق بالقناة ويفعل الجرس ليصله كل جديد. هذه هي التحلية تاعنا تاع اليوم، ونتلاقاو في فيديو آخر إن شاء الله. تحلية رائعة توالم في المناسبات تاعنا وحتى في السهرات الرمضانية إن شاء الله. ونتلاقاو في فيديو آخر إن شاء الله. سلام.